صباح الورد، كل سنة وانتم بألف خير. النهاردة هنعمل السمبوسة أو السمبوسك زي ما بتسموها بطريقة جديدة مع إضافة مكون جديد هيخلي طعمها أحلى بكتير. دايما لما بنفرد العجينة بيطلع منها هدر كتير، يعني تقطيعات كتير بتكون صغيرة جدا. النهاردة مفيش أي هدر من العجينة نهائي، بطريقة فرد حلوة قوي وطريقة تسويتها المظبوطة عشان الرقات اللي بتكون موجودة من بره ما تنشفش معانا. أنجح طريقة سمبوسة بجد هتعمليها خفيفة ومقرمشة. وكمان هنشوف طريقة لفها والحشوات. من نص كيلو دقيق هتعملي كمية حلوة قوي، وهنقول على طريقة حفظها، بس أهم حاجة تتبعوا كل الخطوات والتكات اللي هنقولها في قلب الفيديو. أنا عارفة إن الفيديو طويل شوية بس تحملوني، لأن كله معلومات وتفاصيل. أهم حاجة تحطوا لايك للفيديو وتشتركوا في القناة لو لسه جداد على القناة، وتعليق حلو كده منكم يشجع بسبوسة. وقبل ما ندخل على الطريقة لازم نسمي ونصلي على الحبيب المصطفى. معايا نص كيلو من الدقيق، 500 جرام بما يعادل 4 كوبايات دقيق متعدد الاستخدام. هبتدي أزود عليه معلقة صغيرة من الملح، لا هزود سكر ولا خميرة ولا أي حاجة، هو دقيق وملح وبس. وابتدي أخلطهم مع بعض. في الوقت ده معايا حوالي كوباية إلا ربع من اللبن، هكملها بالمية، يعني هعمل خليط بين المية واللبن. ولو حابة تستخدمي مية بس زي ما احنا متعودين مفيش أي مشكلة، بس أنا بصراحة لما جربت اللبن لقيته حلو قوي جدا في السمبوسة. ومعايا نص كوباية من المية هبتدي أزودها بالتدريج على حسب نوعية الدقيق ما تتلمي معايا، لأن كل نوع دقيق بيختلف معانا في السوائل. يعني كمية المية هنشوف الدقيق هيحتاج معانا قد إيه. وهبتدي أعجنها حلو قوي. عجينة السمبوسة لازم تتعجن حلو قوي لأنها زي عجينة الفطير بالظبط. كل ما تخدميها حلو وتخرجي مادة الجلوتين اللي فيها، كل ما العجينة بتكون ناعمة معاكي وتمط معاكي زي الأستك، وتدينا نتيجة حلوة قوي إن كان في الفطير أو في السمبوسة أو أي معجنات. نبتدي بقى نخدمها حلو قوي. أنا بصراحة مش عارفة أخدمها في الطبق، أنا هبتدي أخدها على الرخامة لحد ما أعجنها حلو قوي. بس في حاجة، أول ما العجينة تتلم معاكي زودي حوالي 4 معالق كبار من الزيت. الزيت بيخليها ناعمة قوي وحلوة قوي، وكمان بتمط معانا زي الأستك. عجينة السمبوسة بتكون لابسة، يعني بتكون ماسكة نفسها شوية، ما بتكونش طرية، عشان أقدر أتحكم فيها وأنا بفردها. أخدتها على الرخامة وبدأت إن أنا أخدمها حلو قوي. ولو تعبت من العجن ممكن تريحي العجينة من وقت للتاني، لأن أنا عارفة إن العجين على الإيد متعب شوية. ولو عندك عجان ممكن تحطيها في العجان وتخدميها حلو قوي. بالنسبة لمدة العجن، هي على الإيد بتاخد وقت طويل، لكن في العجان بتاخد وقت قصير لمدة 10 دقايق. أول ما العجينة خدمتها حلو قوي وبقى ملمسها ناعم بالشكل ده، ممكن تقطعيها على كده، بس أنا بصراحة بفضل إن أنا أسيبها ترتاح حوالي ربع ساعة، لأن كل ما بتريحي العجينة بتديكي نتيجة أفضل بكتير. في ناس بيحبوا يقطعوها على كده ويكوروها وبعد كده يسيبوها ترتاح، زي ما انتوا شايفين العجينة بتتقطع معانا ازاي. لكن لما بتريحيها العجينة بتمط معاكي زي الأستك، وتقدري تتحكمي وتكوريها زي ما انت عايزة. دلوقتي هغطيها واركنها على جنب ترتاح حوالي ربع ساعة 15 دقيقة. بُصّي يا قلبي، بعد العجينة ما ارتاحت معانا، شايفين بتمُط معانا زي الأستك إزاي؟ بسم الله ما شاء الله. في الوقت ده هابتدي أكوّرها لكِوَر صغيّرة، وأنتِ بتكوّريها بيكون في فتحة من تحت بعد ما تلفّيها على إيديكِ. لازم تقفّلي عليها كويس جدًا، عشان لمّا تيجي تفردي العجينة بتكون فيها فجوة من تحت، فلازم تقفّلي عليها كويس جدًا. بالنسبة للكِوَر، الكِوَر بتكون بحجم الليمونة، بتكون صغيّرة وحلوة. لكن لو عاوزاها بالميزان، حجم الكورة حوالي 60 جرام، أنا وزنتها لقيتها 60 جرام، يبقى النص كيلو عمل معايا 14 كورة، وزن الكورة 60 جرام. وشايفين التقفيلة من تحت. دلوقتي بقى أنا هرصها على صينية من غير ما أرش دقيق ولا أرش عليها أي حاجة. هي العجينة حلوة أوي وما بتلزقش. بعد ما رصيتها على الصينية بالشكل ده هبتدي أغطيها بكيسة عشان وشها يفضل طري، وبعد كده فوطة واركنها على جنب ترتاح حوالي 10 دقايق، عشان لما أجي أفردها تكون سهلة معايا في الفرد. في الوقت ده هابتدي أرش دقيق على الرخامة وأبتدي أفرد العجينة. الخطوة المهمة أوي عشان ما تهدريش في العجينة، هنفردها على شكل مستطيل أو مربع زي ما تحبي. بابتدي أفرد العجينة على شكل طول، وبعد كده بالنشابة بابتدي أفرد الحروف، وأكيد انتوا شايفينه في الفيديو أنا بفرد العجينة ازاي. لو حسيتي إن العجينة بتلم معاكي ممكن تفردي الكمية وتركنيها على جنب، وبعد كده تعيدي عليها فرد تاني، هيطلع معاكِ الفرد مضبوط جدًا.
ولما تفردي العجينة كلها تكون بحجم واحد وبسمك واحد عشان لما نحطها طبقات في بعض تكون كلها متساوية. وكمان هتلاحظوا ان انا بفرد الرغيف بحجم كبير، هقول لكم ليه دلوقتي بس بعد ما اخلص الكمية. وانت بتفردي العجينة لازم كلها تكون بسمك واحد، يعني ما يكونش رقة تخينة ورقة رقيقة. بعد كده بعد ما اخلص الكمية كلها هبتدي اعيد عليها تاني لان العجينة حسيت انها بتلم معايا. وكمان هقولك على كمية السمبوسة اللي طلعناها بالميزان. لو لسه موجودة معايا لحد دلوقتي في الفيديو اتمنى منك تحطي لايك للفيديو وتكتبي تعليق حلو كده البسبوسة، لان لسه في تكات حلوة قوي لازم تعرفوها عشان السمبوسة تطلع معاكي بكمية حلوة قوي وما تهدريش من العجينة. بعد ما فردت الكمية كلها على شكل مستطيل وعدت عليها تاني وكبرت فرد العجينة، ندخل على الخطوات المهمة لسوى العجينة وفردها، وازاي الطبقتين اللي بيكونوا خارجين بره ما ينشفوش مننا ساعة السوى. لأن لما بنيجي نساوي السمبوسة الطبقة اللي بتكون فوق والطبقة اللي بتكون تحت بيكونوا ناشفين معانا. هنقول على الطريقة الحلوة قوي عشان يكون طريين. قبل ما نحط طبقات العجين فوق بعض لازم المكان يكون نضيف من الدقيق، يعني ما يكونش الدقيق حواليه والدنيا متبهدلة. جبت أول رقة من العجينة وبالفرشة بدأت إن أنا أدهنها من الزيت دهنة حلوة، يعني ما تبخليش في الزيت. وأرش على الدقيق رشة حلوة قوي من الدقيق. أنا بصراحة بستخدم مصفة الشاي عشان بتوزع معايا الدقيق حلو قوي على الطبقة. بعد كده هجيب الطبقة التانية واحطها فوقيها وادهنها دهنة حلوة من الزيت وارش دقيق. بالنسبة للدقيق ممكن تستخدمي نشا او خليط بين الدقيق والنشا زي ما تحبي واللي متوفر عندك في قلب بيتك. انا حبيت اقولك على اختيارات لان في ناس بتحب تستخدم النشا وفي ناس بتحب تستخدم الدقيق وفي ناس بتحب تستخدم خليط بين الدقيق والنشا. أنا هرص 5 طبقات 5 طبقات وآخر طبقة هتكون 4 طبقات معايا. وكل ما تخلصي طبقة لفيها في كيسة وبعدين اركنيها على جنب. بس أنا بلفها في كيسة عشان وشها ما ينشفش لأن انتوا عارفين إن الجو برد دلوقتي. ودخلنا على أهم مرحلة وهي مرحلة الفرد ومرحلة السوى. هبتدي بقى أرش رشة حلوة قوي من الدقيق على الرخامة. أنا جبت مفرش السيليكون وهبتدي أفرد عليه العجينة. بعد كده هبتدي أوزع الدقيق بالشكل ده وأجيب طبقات العجين وأحطها وأبتدي أفردها. أنا بصراحة الدقيق على المفرش السيليكون بدأت إن أنا أحطه على العجينة وجبت النشابة وبدأت إن أنا أفرد العجينة على شكل مستطيل، لأني كنت فردها من الأول شكل مستطيل فده اللي ريحني. وكمان كنت فردة العجينة بحجم كبير فده محتاجش معايا إن أنا أفرد العجينة قوي. أنا فردتها حاجة بسيطة جدا وزي ما انتوا شايفين الطبقات متساوية ومش ههدر في العجينة. بس أهم حاجة وانت بتفردي العجينة اقلبيها على كل جنب شوية. طب ليه يا بسبوسة؟ عشان طبقات العجينة تكون كلها قد بعضها، ما يكونش اللي تحت رغيف صغير واللي فوق رغيف كبير، يعني تكون كل الطبقات متساوية. بعد ما فردتها بالشكل ده حاولي تنزلي أي دقيق من عليها، تجيبي الفرشة وتنضفيها، لأن الدقيق الزيادة اللي موجود على العجينة بيكون سبب إن الرقة اللي فوق والرقة اللي تحت بتنشف معانا ساعة السوى. لازم تجيبي الفرشة وتنضفيها. وكمان في خطوة حلوة قوي، ممكن تجيبي الفرشة بمسحة بسيطة جدا من الزيت تمسحيها وبعد كده تحطيها على الصينية. أنا كنت حاطة صينية على البوتاجاز وسخنتها حلو قوي والنار بتكون متوسطة، وحطيت العجينة وأول ما تاخد معاكي لون كده حاجة بسيطة اقلبيها على الوش التاني، يعني تقلبيها من وقت التاني على كل جنب شوية. ولو حسيتي ان في دقيق زيادة ممكن بالفرشة امسحيها. انا بصراحة الفرشة بمسحة بسيطة من الزيت بدأت ان انا امسحها، عشان كده زي ما انتوا شايفين الرقة شكلها تحفة جدا وما عليهاش اي دقيق. شايفين انا بقلبها على كل جنب شوية ازاي؟ أول ما تلاقيها عملت بقبقة يعني فقاعات كده حاجة بسيطة، شايفين الطبقات فصلت معانا ازاي؟ هبتدي أشيلها على طول من على الصينية. أنا بالنسبة ليّا زي ما أنتم شايفين طلعت معايا طبقتين صغيّرين بس ما فيش أي مشكلة، مش هتضايقني في التقطيعات، لإني أنا أصلًا مش هاقص منها حاجة. بس لو حبيتِ إنِّك تقصي منها حاجة بسيطة ما فيش أي مشكلة. شايفين الطبقات بسم الله ما شاء الله فصلت عن بعضها إزاي، وشايفين الرقة خفيفة إزاي، إيدي باينة منها، والطبقة اللي فوق والطبقة اللي تحت طريين جدًا. وكمان بعد ما بافصل العجينة بابتدي أرصها تاني وباحط الطبقتين اللي كانوا برّه خالص في قلب العجينة من جوّه، يعني بتكون طرية طرية وما بنرميش أي حاجة من عجينة السمبوسة.
رجعت ورصيت تاني الطبقات فوق بعضها، وبعد كده هاجيب كيسة واحطها في قلبها والفها حلو قوي لحد ما اخلص باقي الطبقات اللي معايا. دخلت على العجينة التانية وبدأت ان انا ارش دقيق على الرخامة وحطيتها، وبدأت ان انا اقلبها على كل جنب شوية وافردها على شكل مستطيل. انا ما بفردهاش قوي لاني كنت فردة العجينة من الاول على شكل مستطيل. وبعد كده بشيل اي دقيق زيادة موجودة عليها. في الوقت ده هبتدي اخدها على الصينية وابتدي احطها واسويها. النار بتكون متوسطة، لا عالية قوي ولا هادية قوي، وبقلبها على كل جنب شوية. وكان في حتة مخرومة معايا بصراحة وانا بعمل بالفرشة، اتخرمت معايا، مفيش اي مشكلة. حبيت ان انا اوريها لكم، هي مش هتعكسني لا في لف السمبوسة ولا في التقطيع ولا في اي حاجة. واخدتها على رخامة وبدأت ان انا افصل الطبقات، وشايفين الطبقة اللي فوق معلهاش اي دقيق وكمان طرية معايا. طب يا بسبوسة، لو حصل معانا والطبقة اللي فوق نشفت معانا نعمل ايه؟ بصي يا قلبي، بعد ما تفصلي الطبقات كده وهي لسه سخنة مولعة، حطيها في قلب نص العجينة، وبعد كده لفيها في كيسة واركنيها على جنب حوالي 5 دقايق تكون هدت من السخونية. هتلاقي الطبقة طرية معاكي وزي الملبن. زي ما انتوا شايفين، بسم الله ما شاء الله، احلى سمبوسة بجد هتعمليها، برقات خفيفة وطرية وبتشد معانا زي الأستيك. ودول آخر 4 طبقات معانا. حبيت أوريكم إن الطبقة اللي فوق طرية معانا. في الوقت ده هبتدي أفصلهم. كنت لفاهم في كيسة وبعد كده فوطة عشان ما ينشفوش معانا لأن الجو برد دلوقتي. هبتدي بقى أخرجهم وابتدي آخد رصة رصة ونبتدي نقطعها. خدت أول رصة معانا وزي ما انتوا شايفين الرصات متساوية. حاولي تظبطيها. أنا بصراحة في الوقت ده أنا مش عايزة أقص منها أي حاجة، أنا هبتدي أقطعها تقطيعات بالحجم اللي أنا عايزاه. لكن انت لو حابة تسويها مفيش أي مشكلة، هبتدي أسويها معاكي وهاقول لِك التقطيعات اللي طلّعتها قد إيه. بس أنا بصراحة عن نفسي أنا بسبوسة ما باقطّعش أي حاجة، لكن أنتِ حبّيت إن أنا أورّيكِ. لو حبّيتِ إنِّك تطلّعي زيادات هنطلّع قد إيه، حاجة لا تُذكر جدًا. وكمية العجين والدقيق والمَيّة اللي طلّعناها هي الكمية اللي طلّعتيها سمبوسة، وهنقول عليها بالميزان. أنا يا دوب بس سويت الحرفين قدامكم عشان بس أوريكم. لو هتقص منها هتقص قد إيه، حاجة لا تذكر جدا زي ما انتوا شايفين. في الوقت ده معايا الكرتونة الصغننة دي، وأكيد انتوا عارفينها لأني شفتها معايا في فيديوهات قبل كده. المقاس بتاعها 5 سنتي، وطبعا الطول بطول العجينة، بس أنا زودت كمان سنتي، يعني قصيت العجينة 6 سنتي في طول العجينة. بعد ما أخدت المقاس مضبوط، جبت الخشبة دي عشان أنا ما عنديش مسطرة طويلة، وبدأت إن أنا أجيب المقطع وبدأت إن أنا أقطّع بالطول زي ما أنتم شايفين. طلعت معانا التقطيعات بسم الله ما شاء الله، أو الشرايط متساوية إزاي، وبدأت إن أنا ألفّها على شكل مثلث. شايفين طريقتها سهلة وبسيطة، يعني 6 سنتي في طول العجينة، حلو أوي. شايفين الرقة دي اللي كانت على الوش فوق اللي بتنشف معاكم، شايفين طرية إزاي وأنا بالفّها. حبيت أورّيها لكم. أحلى سمبوسة بجد هتعمليها. هنبتدي نرص الرقات فوق بعضها، بس أنا حبيت أوريكم عشان لو في حتت مش متساوية معانا هتتدارى معانا واحنا بنلف السمبوسة. ما شاء الله ما شاء الله، كمية حلوة قوي من نص كيلو دقيق. في الوقت ده هبتدي بقى أرص الرقات فوق بعضها وهوريها لكم. بالنسبة بقى لتفريز السمبوسة، في بيقولوا لازم تدهني ما بين الطبقات زيت، بس أنا بصراحة أنا بفرزها كده وبتقعد معايا فترة طويلة بعد ما برص الطبقات فوق بعضها بالشكل ده. شايفين تحس إنها ورقات فوق بعض. باجيب كيسة كبيرة وبعد كده باحط السمبوسة في قلبها والفها كويس جدًا، بامنع أي دخول هوا. وبعد كده باشيلها في الفريزر، وقت ما احتاجها باخرّجها واسيبها تهدى شوية من السقوعية. وبعد كده باخرّج ورقة، ورقة وابتدي أحشيها. وممكن كمان أنا بصراحة بافضّل إنِّك تحشيها قبل ما تفرّزيها، يعني فرّزيها وهي محشية بتكون أوفر في الوقت وأحلى بكتير. لكن لو حابة إنِّك تفرّزيها ورقات بالشكل ده ما فيش أي مشكلة. وما تدهنيش زيت ولا ترشي دقيق ولا تعملي أي حاجة. أنتوا زي ما أنتوا شايفين أنا بالفها في الورق كده طبقات، ما بين كل جزء وجزء هحتاجه، وبحط كيسة في النص وابتدي أفرزها. طريقة سهلة وبسيطة. في الوقت ده بقى هنخش بقى على الخطوات اللي بعد كده. أنا حبيت بس إن أنا أوريكم طريقة التفريز. أنا حبيت إن أنا أوفر ليكم عشان الزيت غالي جدا في السوق. ودي التقطيعات اللي خرجت معانا، تقطيعات بسيطة جدا. أنا قُلت لكم في أول الفيديو من غير ما نهدّر أي تقطيعات. أنا عملت التقطيعات دي بس عشان أنتم لو حبيتوا إنِّك تساوي أي حاجة فطلع معانا الجزء البسيط ده. لكن أنا عن نفسي بسبوسة أنا ما باقصّش منها أي حاجة نهائي. أنا باقصّها شرايط على كده وبابدأ إن أنا ألفّها، ما فيش أي مشكلة.
أكيد دلوقتي هيجيني سؤال يا بسبوسة، طب الكمية طلعت قد إيه من نص كيلو دقيق؟ أنا وزنتها بالميزان طلعت معايا، يعني كمية السمبوسة اللي طلعت معايا 830 جرام. وبالنسبة للتقطيعات اللي طلعت معايا وزنتها طلعت معايا 90 جرام. يعني التقطيعات دي قولي الدقيق والزيت اللي دهناهم، وخدنا 10 جرام كمان من العجينة. يعني حاجة بسيطة جدا، يعني كمية الدقيق والمية والملح والعجين والسوى زي ما هم ثابتين، ما نقصوش مننا أي حاجة. نص كيلو دقيق طلّع معانا 830 جرام، يعني يعتبر أزيد من كيلو إلا ربع. حاجة حلوة أوي وميزان، كمية حلوة أوي ووفّرناها. لو اشتريتِ دلوقتي كيلو سمبوسة من برّه هتشتريها بكام؟ السمبوسة دلوقتي غالية جدًا لأن الدقيق غالي جدًا في السوق، لكن أنتِ لو حسبتِ التكلفة كلّها هتلاقي إنِّك أنتِ صرفتِ حاجة بسيطة جدًا، وفي نفس الوقت عملتِ سمبوسة طعمها حلو أوي، مش مجلدة أو تخينة. بالنسبة للحشوات اللي هنحشي بيها السمبوسة، أي حشوات متوفرة عندك. أنا بصراحة كان عندي لحمة مفرومة معصجاها، كنت شايلاها في الفريزر، كانت باقية معايا من وصفة كنت عاملاها. زودت عليها حوالي معلقتين كبار ميكس من الجبن أو أي نوع جبنة، ولو مش متوفر مفيش أي مشكلة. وزودت عليها زيتون مخلي مقطعاه لقطع صغيرة، وابتدي أقلبها واركنها على جنب. الحشوة التانية أنا كان عندي كرنبيت قطعته قطع صغيرة وعملته مع شوية خضروات، وهاحط عليه ميكس جبن، وبعد كده هابتدي أقلبه، ودي الحشوة التانية. ممكن تستخدمي بقى حشوات، أي حشوات متوفرة عندك. جبت معلقتين من الدقيق وهزود عليها شوية مية وابتدي أقلبها، لأن العجينة دي اللي هلزق بيها السمبوسة. بعد كده هنجيب عجينة السمبوسة وابتدي اخد ورقة ورقة، وهبتدي ألفها زي ما انتوا شايفين مثلث، واديها دهنة من الخليط، وبعد كده هبتدي ألزقها على شكل مثلث. هعمل ليها جيب بالشكل ده وأحط الحشوة، وبعد كده هبتدي ألفها مثلثات بالشكل ده. بسم الله ما شاء الله. وآخر طرف معانا هبتدي أدهنه من الخليط وابتدي ألزقها، ولو عايزة تدخليه في الحرف اللي خارج ده مفيش أي مشكلة زي ما تحبي. الخليط هيلزقها ومش هتفك معاكي ساعة التحمير. وشايفين شكل المثلث ما شاء الله. هبتدي أجيب واحدة تانية وأعملها بالطريقة دي وابتدي ألزقها من الخليط، وأعمل ليها جيب. طريقة سهلة وبسيطة للف السمبوسة. واحط حشوة وابتدي ألفها، وأكيد انتوا شاطرين عن بسبوسة في لف السمبوسة. بصراحة طريقتها سهلة وبسيطة زي ما انتوا شايفين ما شاء الله. هنجيب بقى الحشوة التانية وابتدي أعملها بنفس الخطوات. وحشوة الكرنبيت أو الكرنبيت أيا كان المسمى بالكاف أو بالقاف، المهم معانا كرنبيت طعمه زي العسل. هبتدي بقى أحشيه زي ما انتوا شايفين ما شاء الله. أنا بصراحة هاحشي الكمية كلها وهابتدي أفرّزها، وهاخد شوية منهم وابتدي أحمّرهم عشان أورّيكم القرمشة والعجينة بسم الله ما شاء الله، مش شاربة معانا زيت وتحفة جدًا. ودي ورقة السمبوسة اللي كانت مخرومة معانا، ما عطّلتناش في أي حاجة، وأنا بالفّها اتدارت في اللفة ما شاء الله. أنا حبيت أورّيها لكم عشان ما تقولوش اتخرمت معانا ويبقى الورقة باظت. كده خلّصت الكمية كلّها، هابتدي بقى أرصّها في علب فويل زي ما أنتم شايفين ما شاء الله. كمية حلوة أوي. جبت أطباق الفويل وبدأت إن أنا أرصّها جنب بعضها بالشكل ده، وبعد كده هاغطّيها بستريتش أو بكيسة حلوة، وبعد كده أشيلها في الفريزر وقت ما أحتاجها. هاخرّجها وابتدي أسيبها تهدى شوية من السقعية، وبعد كده نحمّرها وبألف هنا وشفا. يعني ممكن تعمليها دلوقتي وفي شهر رمضان الكريم تطلّعيها على سفرة رمضان، تبقى من مقبّلات السفرة معاكِ. وجبة حلوة وخفيفة جنب أي أكل هتعمليه في الشهر الكريم. دلوقتي هاخد شوية وأحمّرهم وهاورّيه لكم بس في آخر الفيديو. أهم حاجة يا رب تكونوا استفدتوا من الفيديو ولو بمعلومة صغيرة. ما تنسوش تحطوا لايك للفيديو وتشيروه مع حبايبكم وأصحابكم، وتشتركوا في القناة لو لسه جداد على القناة، وتفعلوا جرس التنبيه عشان يوصل لكم الإشعارات بالوصفات الجديدة.